بص يا ست الكل، لو عندك عزومة وعايزة تبهري الكل من غير ما تتعبي، الوصفة دي هتنقذك من أول لقمة. طاجن بطاطس باللحمة بصوص غني ومتسبك، لحمة طرية وبطاطس واخدة كل النكهة، ومعاه رز بالشعرية مفلفل. هنبدأ بطاسة واسعة على النار، ونحط معلقة كبيرة سمنة، وأول ما تسخن ننزل بفصين مستكة، وأول ما يدوبوا وتظهر ريحتهم ننزل بشرائح اللحمة المتوسطة. نشوح اللحمة تشويحة بسيطة من الناحيتين على نار عالية، من غير ما نحمرها جامد، لأن الهدف بس إنها تاخد لون ونكهة السمنة والمستكة. أول ما توصل للدرجة دي نشيلها في طبق ونسيبها جنبنا. وفي نفس الطاسة ننزل ببصلتين كبار متقطعين شرايح، ومعاهم حوالي 3 حبات فلفل أخضر، ونقلبهم كويس لحد ما البصل يطرى شوية. بعدها نضيف شرائح البطاطس ونقلبها مع البصل والفلفل، ونديها تشويحة بسيطة بس، لأن البطاطس هتكمل سواها في الفرن. ننزل بشرائح الطماطم، وممكن تستبدليها بمكعبات صغيرة. وبعدها نضيف حوالي 2.5 كوب عصير طماطم متصفي. نظبط الطعم بالملح حسب الرغبة، معلقة صغيرة 7 بهارات، معلقة ونص بابريكا، نص معلقة صغيرة فلفل أسود، معلقة كزبرة ناشفة، معلقتين صلصة طماطم، ومعلقة سكر. والسكر هنا تكة مهمة، لكن مش علشان يحلي الأكل، لكن علشان يوازن حموضة الطماطم. نقلب الصوص والخضار كويس، ونرجع ننزل بشرائح اللحمة المشوح، ونسيب كل المكونات تغلي مع بعض حوالي 5 ل 10 دقايق. بعدها نضيف نص كوباية مية سخنة، ونغطي الطاسة ونسيبها حوالي ربع ساعة على نار هادية. وفي الوقت ده يكون الفرن سخن، وحاطين جواه الطاجن فاضي علشان يسخن كويس. نطلع الطاجن بحرص، وننزل فيه خليط البطاطس واللحمة بالصوص، ونوزع المكونات كويس. نغطي الطاجن بالغطا أو بورق فويل لو الغطا مش موجود، وندخله فرن سخن على 180 درجة لمدة حوالي ساعة ونص، والمدة بتختلف حسب نوع وقطعة اللحمة. وتكة مهمة: الطاجن السخن والفرن السخن بيساعدوا الأكلة إنها تفضل بتغلي وتستوي بشكل أفضل. وأثناء ما الطاجن في الفرن نعمل الرز بالشعرية، معلقة كبيرة سمنة، ونضيف نص كوباية شعرية، ونقلبها باستمرار لحد ما تاخد اللون الذهبي. ننزل ب3 كوبايات رز مصري مغسول ومتصفي كويس ومن غير نقع، ونقلبه مع السمنة والشعرية علشان كل حبة تتغلف بالنكهة. ونظبط الملح حسب الرغبة، ورشة فلفل أسود، وممكن كمان مكعب مرقة لو متوفر. بعدها نضيف المية المغلية، نقلب مرة واحدة، وأول ما الرز يغلي نوطي النار جدا ونغطي الحلة ونسيبه يستوي براحته. وبمجرد ما الرز يستوي ويتشرب المية نطفي النار ونسيبه متغطي، وبعدها نفلفله بالشوكة بهدوء علشان يفضل مفلفل. نرجع للطاجن، ولما اللحمة تبقى طرية والبطاطس مستوية والصوص متسبك ووش الطاجن واخد لون حلو، نطلعه من الفرن ونسيبه يرتاح حوالي 5 دقايق قبل التقديم. وبكده يكون عندنا طاجن بطاطس باللحمة ريحته تجنن، لحمة طرية، بطاطس متشبعة بالصوص، ومعاه رز بالشعرية مفلفل يكمل الطبق على أصوله. جربيه بالطريقة دي، وما تنسوش تقولولي رأيكم في التعليقات. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس علشان يوصلكم كل جديد. كان معاكم تيسير أبو دهب، وبالهنا والشفا.